تعالوا فرجيكم اكثر خمس اشخاص بتشبهوني فيهم. بالمرتبة الخامسة تالين تيوب، كثير شبهتوني فيها وانا صراحة ما بحس حالي ابدا بشبهها. هي البنوته ما شاء الله قمر، بس ما بحس حالي بشبهها. يا جماعة انا على تحدي مع اهلي اني اوصل 100,000 خلال 3 ايام، ما بعرف اذا حنقدر نعملها، بس انا كثير واثقة فيكم. بالمرتبة الرابعة اسراء نبيل، يمكن عم تشبهوني فيهم لانه شعرنا اسود، يمكن نفس style الشعر. المرتبة الثالثة نارين، كثير بتشبهوني فيها، يمكن كروح بنشبه بعض بس كشكل ما بحس، ما شاء الله يعني كل وحده لها جمالها، بس ما بحس انه بشبهها ولا بتشبهني. بالمرتبة الثانية شيرين، كثير بتشبهوني بشيرين، عم حط لكم صورهم اللي شعرهم فيهم اسود، هن هلا ما شاء الله حليوا اكثر، لكن ما بحس بشبهها. شكلي انا وياها يمكن لما كان شعرها اسود. وبالمرتبه الاخيرة هاندا، يا راسي كل يوم لازم 20 comment نايا تشبهي هاندا، وما كنت مقتنعة اني بشبه هاندا غير لما شفت صوره وحده الي قلت oh my God، والصورة هي هي. هون عن جد حسيت حالي كتير بشبه هاندا بهي الصورة تحديدا. فيكم تشوفوا الصورة أكبر على قناتي باليوتيوب. انتوا قولوا لي مين أكتر وحدة حسيتوني بشبهها.